اهلا وسهلا احسان، انت سعودي طبعا. ضاحكين عليكم المهرجين اللي في التعليقات واللي يطلعوا على السوشيال ميديا اللي هم اعداء وطننا. انا بوريكم شيء، انا ما احب اطلع على الاشياء هذه لانها خصوصيه، لكن انا بوريكم. هذه صورة مين؟ هذا صورتي صح؟ وهذا ايش؟ هذا جواز، جواز السعودي. طيب، انا اشتغل في الحكومه، انا ضابط، انا ضابط، انا ضابط. انا عندي تجارة من 2015، وهذه السجلات تجاريه، هذا السجل وهذا سجل، okay، وهذا سجل وكاتب عليه منتهي، وعندي سجلات الجديدة موجودة في الانترنت، ان انا ما احتاج اطبع. هذا قديم 2015، يعني يوم كنت في جده. الجديد الان كله عن طريق الكمبيوتر، موجود في الكمبيوتر. ويقول لكم ما هم سعودي وهم حكوميين والذباب. كيف نحن ايش نسوي هنا؟ هذه اشياء تجارتنا، انا تاجر، انا مستشار اعمال، هذه حقيقتي. هذا الشيء اللي قاعدين يروجوه بالعكس، عكسه اللي هم اعداء الوطن. هذا ما هو سعودي، هذا بنغالي، هذا باكستاني، ها سعودي، هذا مستعد اكفلك غرفة تجارية، غرفة تجارية. هذه كمان رخصه البلدية. يلا ايش تبوا كمان ثاني؟ بنثبت لكم. انا مستعد اي شخص يتهمني او ينقص، ونعم في جميع الجنسيات، كلنا اخرتنا مدفونين في التراب. اللي ينقصني انا مستعد اجيبه تاشيرة، انا كذا اتبرع اجيبه تاشيرة. اللي ينقص فيا اجيبه تاشيرة يشتغل ويعمل عندي. فهذه هي امامك، هذا الجواز وهذه السجلات تثبت ان انا هذه ايش جنسيتي، وهذه السجلات تثبت ان انا ما اشتغل في الحكومة. كيف اشتغل في الحكومة عندي سجلات؟ نشغل شوية نتفكر.